Salam alaikum. Donc, dans la vidéo, je vais essayer de présenter la configuration de base de l'adressage IPv6. Donc, on a un routeur, par exemple, 2811, on a un switch, on a combiner le سهل, on a un PC, on connecte au Wi-Fi. Voilà, F00, on joue voilà. D'abord, on configure, on حاول نكونفيغوري هاد لو ريزو هذا. اول حاجه خصني نعزل اون ادريس ريزو. اكزومبل ديال الادريس IPv6 2001 2.db8 2.a4 2. مثلا 1. دونك هادي سي اون ادريس سامبليفي 2.2./64. دونك اش كتعني هادي؟ كتعني اون ادريس ريزو IP فيرسيون 6. دونك جي سبيسيفيي جوست لا بارتي ريزو. لي 4 بروميير شون هما لي 64 بروميير بيت، و لي 4 ديرنيير شون هما 64 بيت. انا ما سبيسيفيتهمش، درت 2.2 باش نقول هادي غير لا بارتي ريزو. دونك هنا مثلا هاد F00 باغي نعطيها 2.1، يعني باغي الا جيت نكتب لكم لادريس كامله غنعطيها 2001 db8 a4 1 2.2.1/64. هادي هي لادريس ديال اللي باغي نعطيها F00. وغنجي للبيسي غنعطيه هاد لادريس، نعطيه مثلا 2.2.2، يعني بدلت لا بارتي ماشين. وانا خدمت بلي زادريس سامبليفي ولي ريغل دو سامبليفيكاسيون ديجا شرحتهم لكم. يعني الا جيت نكتب انا بعدا هاد لادريس سون سامبليفيكاسيون اش كتساوي، يعني قبل ما نسامبليفيها، قبل ما نطبق على لي ريغل ديال لا فيديو بريسيدونت، كان خصني نكون نزيد واحد الزيرو هنايا 0 دي بي 8، وندير هنا واحد 3 الزيروات، وندير هنا 4 ديال لي شون ديال الزيرو باش نكمل 8 1 2 3 4 2 بوين 1 2 3 4 2 بوين 1 2 3 4 2 بوين 1 2 3 4. فوالا هادي هي لادريس افون سامبليفيكاسيون. طبقت عليها لي ريغل دو سامبليفيكاسيون ولات مبسطه كيف وريتها لكم. تري بيان. دابا غندوز لا بارتي كونفيغوراسيون. كتمشي للروتور. اول حاجه ملي تبغي تكونفيغوري لي بي فيرسيون 6، اول حاجه هي تاكتيفي سكون ابل لو روتاج اي بي فيرسيون 6. خاصك دير واحد لا كوموند اي بي في 6 اونيكاست راوتين باش يولي الروتور يدوز لي باكي اي بي فيرسيون 6. دونك ديما ديروها في الاول باش ما تنساوش. نسميو هاد الروتور نسميو مثلا R1 باش ما نبقاوش هذا. تري بيان. انا جي اكتيفي لو روتاج اي بي في 6 غراس لا كوموند اي بي في 6 اونيكاست راوتين. دونك دابا باغي نعطي ادريس كيف قلت لكم لهاد F00. كنقول لها انت F00. حنا في لي بي في 4 كنا كنديرو اي بي ادريس، دابا غنديرو اي بي في 6 ادريس ونكتب الادريس اللي قلت لكم غنعطي 2001 2.db8 2. A4 2.1 2.2.1/64. دونك هنا مبقيناش كنكتبو اسباس لو ماسك دو سو ريزو فحال لي بي في 4، ولينا كنديرو غير البريفيكس. درت ليه /64 صافا دير لا بارتي ريزو راه فيها 64 بيت، وهنا درت 2.2.1 صافا دير لا بارتي ماشين راه هي واحد. كدير لا اونطري. كاين واحد لو تيب دادريس، هاد لادريس هادي كتسمى اون ادريس اي بي في 6 اونيكاست جلوبال. هاد لي زادريس اللي كيبداو ب 2000 ولا بجوج كيتسموا دي زادريس روتابل سور انترنت. دونك بحال لي زادريس اي بي بيبليك اللي كاينين في لي بي فيرسيون 4. دونك هادو هما اللي كنتكونيكطا بهم في انترنت. كاين دي زادريس اخرين اللي هما ريزيرفي كيتسموا دي زادريس لينك لوكال، كيبداو لينا ب اف او 80. باش كتكونفيغوريها اش كتجي؟ دي فوا هي كتكونفيغورا اوتوماتيكمون، مي دي فوا كيفرضوا عليك كيقول لك انت كونفيغورها. نخليوها دابا تكونفيغورا اوتوماتيكمون ومن بعد نكونفيغورو مانيوالمون. نقول له شات داون. ها نتوما الا درت دابا شو اي بي انترفيس بريف باش نشوف لي انترفاس ديالي، لاحظوا كتقول لي F00 ما عندهاش لادريس اي بي، الوغ كو انا ديجا عطيتها لادريس اي بي. دونك اش خاصنا نديرو؟ خاصنا نديرو شو اي بي في 6 انترفيس بريف، عاد يبانوا لي زادريس. دونك ها هي لادريس اللي عطيت 2001 دي بي 8 اكاد، وهذه اللي قلت لكم اف او 80 هذه هي اللينك لوكال. دونك هي تصاوبات غير بوحدها. اون فوا انت كتعطي لشي انترفاس اون ادريس اي بي في 6 اونيكاست جلوبال، كتجي اوتوماتيكمون هي الروتور كيكري اون ادريس لينك لوكال. تري بيان. غنمشيو للبيسي، كتكليكي هنايا كتمشي للديسكتوب. هنا لي بي في 4 كنا كنكونفيكريو هنايا. دابا في لي بي في 6 غنجي نكتب هنايا 2001 دي بي 8 A4. نقول لي 1 2.2.2 سلاش نكتب ليه 64 هنايا، والجيت واي غندير لادريس ديال F00 غندير لها الطرف كوبي كولي وغندير لها 2.2.1 وهنا ساليت. انا درت لادريساج، انا غنبينغي من هذا الروت من البيسي الروتور. ها هو سكسسفول. دونك لادريساج اي بي في 6 عندي خدام. هذه لا ميثود الاولى. هاد لا ميثود كتسمى لا كونفيغوراسيون مانويل، يعني انا جيت سبيسيفيت لادريس اي بي ديال الانترفاس اكزاكتومون، حددت لي لا بارتي ريزو لا بارتي وليدونتيفيون ديال الانترفاس وبينغيت. كاينه اون دوزيام ميثود انا غنشرحها في لا فيديو الجايه كتسمى لا ميثود اي اي 64.